مجرب انه يكون عندك صديق مقرب لدرجة تعتبره ابنك؟ طبعا للامانة انا من الناس اللي محظوظ باصدقائه. مثلا كرار جنابي، تحياتنا له. كرار انا اعتبره يعني اخوي الصغير. هو هذا الانسان صعب تلقاه هواي، يعني صعب تلقى مثله هواي. كبر وياي. انت شايف نوبات بالوهله الاولى تتعرف على بشر فتشوفه جيد، بعدين بمرور الزمن تبدي تطلع اشياء شخصيته الطبيعية اللي بيها سلبياته، بيها ردود فعله. هذا من اول ما تتعرف عليه لحد ما تمشي ال 25 ل 30 سنة هو مثل ما هو، هو بنفس اللطافه، بنفس الهدوء، بنفس الخلق. نفس الوقت. تحياتي الكرار الحبيب. الكرار. يكفي لا طولها يكفي، زين تدري انت عمري، انا نصفك وانت نصفي، بك احلم وانا صاحي.